الجول الأول، بل أن المنتخب السويدي عنده مناوشات بكرة. الله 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 الله، تويفونن الفنان، تويفونن الرائع في اللقطة السابقة، وبالتالي يسجل الهدف الأول لمصلحة المنتخب السويدي. تويفونن الهدف الأول للسويد، التعامل المثالي مع الكرة في اللقطة السابقة الحاضرة، والخطر يأتي على المنتخب. بدأ هذا الاسم يتكرر عند الألمان، والألمان وممكن الجول الأول. جول ريوز يعادل للمنتخب الألماني مع بداية الشوط الثاني. كما ذكرت، شوف الألمان لا يسقطون بسهولة، الألمان لا يسقطون بسهولة. تقدم ماركو ريوز واستفاد من الكرة العرضية، وبالتالي في وقت مثالي للغاية ألمانيا الكرة الوحيدة اللي منقول فيها انتهت هي الكرة الألمانية. طرد بواتينج، كانت عنده بطاقة صفراء. طرد بواتينج، المكاين الألمانية والوضع للمنتخب الألماني يزداد حرجا بحالة الطرد. من دقائق بالوقت الضايع، هل تفلح الماكينات في العودة؟ ألمانيا تحاول ولا تستسلم، وهذه قيمة الكرة الألمانية. الهدف الثاني للألمان، الهدف الثاني للألمان. اقتلني الآن، اقتلني الآن. جول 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 جول. بطلت التعليق، بطلت التعليق، بطلت التعليق. مش ممكن، ماذا يحدث؟ ماذا يحدث؟ افتخر واعترف، من الليلة أنا ألماني، من الليلة في الكورة أنا ألماني. سأشجع الألمان أينما ذهبوا، سأرتحل مع الألمان أينما ذهبوا. سيناريو مش ممكن، سيناريو مجنون، سيناريو قالت عليه، قالت عليه الدجالة. دجل دجل يا دجال، والفريق الألماني أقوى من كل مكان. خلاص خلاص خلاص، قلت لك الكرة الوحيدة اللي ما نقولش كالعادة وفات، الكرة الوحيدة اللي ما نقولش انتهت، إنها ألمانيا، إنها ألمانيا، إنهم الألمان.